إن في ذلك لآية لقوم وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون
إن الله عليم قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وإذا الأرض مدت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. بارك الله في عينك. وينقلب إلى أهله مسرورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن
اهدنا الصراط